قبل سنة من الآن قلت أن نهاية الأنمي مختلفة عن نهاية المانجا، وفتحت على نفسي نار الجحيم. في البداية كنت أقاتل لوحدي وكأنني في معركة من معارك جيم اوف ثرونز. ثم جاء شخص مبدع اسمه تروفيل ليكون العضو الثاني في التنظيم. ثم جاء شخص آخر لا يقل إبداعا عن السابق اسمه ليفاي. وبعدها جاء العديد من الحلفاء كقناة تريبو وريان المبدعين. هذا التنظيم قلب موازين قصة هجوم العمالقة وجعلكم تشاهدون القصة بزاوية مختلفة عن السابق. نحن نعلم أنكم استمتعتم بكل تلك النظريات، لكن لم تجري الرياح بما تشتهي السفن، ولم يدرك المرء ما تمناه. فجأة اختفى الجميع، انحل التنظيم، ووجدت نفسي وحيدا مرة أخرى، وعدنا لنقطة البداية. السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بالأصدقاء في فيديو جديد. سنبدأ في سلسلة جديدة تخص نظريات نهاية هجوم العمالقة. الفيديو السابق كان مقدمة لهذا المقطع الذي سنكتشف فيه حرية إيرين الحقيقية المخفية في القصة. مفهوم الحرية بالنسبة لإيرين في المانجا كان مفهوما خاطئا، وهو السبب في فشله وتدمير مستقبل جزيرة بارادايس. فشله هذا كان بسبب أنه لم يحقق بعض الشروط التي ستجعله يعانق حريته. سنربط كل هذا بالنظرية المنتشرة حاليا، نظرية عملاق مطرقة الحلق. قد يعلم البعض منكم أنني تحدثت عن هذه النظرية في قناتي السابقة مع نهاية المانجا. لم تتحقق حينها، لكن الآن أصبحت الأمور مختلفة، ولدي اليوم كل الدلائل التي ستعيد الحياة لهذه النظرية. قبل البداية أريدكم أن تدعموا صديقي سانو الذي صمم صورة وغلاف القناة، شخص مبدع في التصميم ويستحق منكم كل الدعم. ستجدون رابط قناته في صندوق الوصف. تابعوا هذا المقطع من البداية حتى النهاية، لأنه أحد أقوى المقاطع التي كنت أريد تنزيلها لكم. نتمنى دعمكم بلايك، نشر والاشتراك، ولنبدأ على بركة الله بعد هذا الفاصل. ما هي الحرية بالنسبة لإيرين؟ هل هو حقا مجرد وهم أن كونك فوق السحاب يجعلك الشخص الأكثر حرية في العالم؟ هل هذا حقا كل ما في الأمر؟ في ذروة القصة ورحلة إيرين للحرية وصل لذلك المشهد ولم يعد محاصرا خلف الجدران، ولكنه بدلا من ذلك في السماء، ولأول مرة يتمتع بحرية الذهاب لأي مكان، لأنه أخيرا الشخص الأكثر حرية في العالم. في الفصل 121 تظهر على إيرين ملامح النشوة، حيث يبدو مذهولا بما رآه من خلال الذكريات. إيرين في هذه اللحظة شاهد متى ستصبح الأمور مثل كتاب آرمي، لكن ألا يوجد شيء لا يرى عندما يكون في السماء مستمتعا بإحساسه بالحرية. إيرين لا يهتم بالعالم أدنى، لا يشاهد العمالقة تدمر الحضارة، ولا يشاهد العمالقة تقتل الملايين من البشر الأبرياء. لكن الأهم من هذا أنه لا يعلم بوفاة رمزي، الطفل الذي بكى من أجله ذات مرة وتحسر على الظروف المعيشية له. رمزي تم دهسه بطريقة بشعة من قبل حالة إيرين الطفولية. فهل أن تكون عاليا فوق السماء هي الحرية التي سعى إليها إيرين طوال السلسلة؟ الجواب بالطبع لا، لكن توجد حرية أخرى تعلمها إيرين طوال المسلسل. قبل أن نكمل يجب التنويه على شيء مهم للغاية. نحن كقراء مانجا نعلم أن إيرين لم يتحرر في المانجا، أو بالأحرى ذلك المشهد الذي تحدث عنه إيرين في الفصل 121 لم يحرر، لأن فكرته عن الحرية التي تدور حول كتاب آرمين كانت فكرة طفولية وخاطئة. ولهذا في الفصل 131 رأينا إيرين الطفل في مشهد الحرية الشهير. تذكروا جيدا هذه النقطة لأننا سنحتاج لها لاحقا. ولنعود لسؤالنا الرئيسي، ما هي الحرية الحقيقية لإيرين؟ إجابة هذا السؤال موضوعة في الفصلين 133 و 134. في الفصل 133 أخبر إيرين التحالف أنه ينوي نزع الحرية من العالم لتحقيق حرية، لكن انتظر دقيقة، ألم يصل إيرين في هذه المرحلة إلى ذلك المشهد وأصبح الأكثر حرية في العالم؟ في الفصل 134 يظهر لنا إيسياما كيف يدمر العمالقة أسلوب عيش هؤلاء الأشخاص. دمرت منازلهم وممارساتهم الثقافية، لكن هناك شخص ما يحاول حمل والدته إلى بر الأمان بدون جدوى، تماما
مثل ما حدث مع إيرين في بداية القصة محاولا إنقاذ أمه. استطاع إيرين أن يتعرف على موقف رمزي وعيشه في قارة مارلي بعد فقدان دياره جراء الحرب. رمزي وخليل يعيشان مع جدهما، مما يعني أنهم فقدوا أبويهم في الحرب تماما مثل إيرين. وقال إيرين في الفصل 123 أن كل حريتهم قد سلبت. فلو لاحظتم أن إيرين ربط الحرية بالأسرة والمنزل، ويا لسخرية القدر. الصفحة التي تليها سأل ميكاسا: ما أنا بالنسبة لك؟ لكن إجابة ميكاسا كانت: あなたは家族。 أن يكون لديك منزل وأسرة وعدم انتزاعهم منك هو نوع من الحرية التي تعلمها إيرين خلال السلسلة. إيرين في المانجا فشل في تحقيق الشرطين الأساسيين الذي نبههم عليهما كروغر: عليك أن تكون عائلة داخل الأسوار، وإلا سيعيد التاريخ نفسه من جديد. 家庭を持て。は？妻でも子供でも町の人でもいい。壁の中で人を愛せ。それができなければ繰り返すだけだ。 لم يحقق إيرين في المانجا الشرطين. لم تكن لديه عائلة ومنزل ليعود إليهما، وبالتالي أعاد التاريخ نفسه. فيا ترى هل سيكون لدى إيرين عائلة ومنزل ليعود إليهما في نهاية الأنمي؟ إجابة هذا السؤال موجودة في أغنية حنين الذكرى. تقول الكلمات بلسان هيستوريا: الآلاف قد رحلوا الآن، ولكننا ما زلنا أحياء، والآن يمكننا أن نكون حيث نريد. سوف أبقى منتظرة هنا لأجلك، آملة أن تجد الطريق إلى منزلنا أحلى منزل، وستعود لي. في الرياح يأتي صدى منك يجعلني أتعرف على حنين الذكرى، وأنا مرتدية ذلك المعطف الذي أعطيتني إياه. قابلني هنا. الأغنية تصف بشكل كبير هيستوريا وانتظارها لعودة إيرين للمنزل. في المانجا لم يزل إيرين الحرية من العالم، ولم يعد للمنزل لأنه لم يكون عائلة، لكنه في الأنمي لديه عائلة وعليه أن يعود للمنزل. لكن كيف ستكون هذه العودة؟ وهذا سيأخذنا لنظرية عملاق مطرقة الحرب. قوة عملاق مطرقة الحرب لم يستعملها إيرين في المانجا، لكنه استعملها هذه المرة في الأنمي، والدلائل على هذا الكلام 3 تلميحات. التلميح الأول هو تحول إيرين للعملاق المؤسس في الحلقة الخامسة. كما يعلم الغالبية منكم أن طريقة تحول عملاق مطرقة الحرب تختلف عن تحول باقي العمالقة التسعة. هذا التحول دائما ما يبدأ من الجهة السفلى للعملاق نحو الأعلى. في المانجا لم يستعمل إيرين قوة عملاق مطرقة الحرب، وهذا ظهر لنا من التحول الذي بدأ من الأعلى نحو الأسفل، لكنه في الأنمي استعمل هذه القوة. والصور أمامكم تظهر كيف تحول إيرين من الأسفل إلى الأعلى بعكس المانجا. الدليل الثاني هو استعمال استوديو مابا نفس صوت تحول عملاق مطرقة الحرب في لحظة التحول. أما الدليل الثالث والأخير هو البرق الذي انتشر في باطن الأرض متخطيا الجدران، وهذه قدرة من قدرات عملاق مطرقة الحرب. الدلائل الثلاث تؤكد وبقوة استعمال إيرين لهذه القوة في الأنمي، لكن ما علاقة هذا بحرية إيرين الحقيقية؟ كما قلنا سابقا أن إيرين في الأنمي عليه العودة للمنزل وعائلته، والطريقة الوحيدة ليعود هي استعمال قدرة مطرقة الحرب. النظرية تقول أنه عندما ستدخل ميكاس لفم العملاق لتقطع رأس إيرين لن تجده، لأن إيرين سيكون في جزيرة بارادايس متحكما بقوة المؤسس وجميع عمالقة الدك عن طريق قوة عملاق مطرقة الحرب. أنا نوعا ما أتفق مع هذه النظرية المطروحة من عدة قنوات، لكن بالنسبة لي أرى شيئا آخر ولديه دلائل عديدة. نظريتي تقول أنه حينما ستدخل ميكاسا لفم العملاق لتقطع رأس إيرين سيقوم إيرين بنقل وعيه إلى جسده الباقي في جزيرة بارادايس. الدك سيتوقف بسبب موت زيك، وسيبقى الحل الوحيد لاستكمال الهدير هو لمس طفل هيستوريا صاحب الدم الملكي الذي ورث قوة عملاق الوحش. الدليل على توقف الدك وعودته شرحته في تحليل الفيديو الموسيقي لأغنية البداية، حيث ظهرت فيه العمالقة متوقفة حتى دقيقة معينة ثم عادت للسير. ستجدون الفيديو في صندوق الوصف لمن يريد التعمق أكثر. الدليل الثاني هو يد إيرين الملامسة ليد الطفل في أغنية البداية الخاصة بالموسم الثاني. هذا المشهد لم يظهر في المانجا لأنه مشهد خاص بالأنمي، والذي من خلاله سيعيد إيرين تفعيل الهدية. إيرين طوال السلسلة تعلم أن معنى الحرية هو أن يكون لديك منزل وعائلة لتعود إليه، وهذه هي الحرية الحقيقية لإيرين التي لم يحقق
يحققها في المانجا، لأنه لم يعد إلى المنزل. حينما قال إيرين ذلك المشهد في المانجا كان منتشيا بالمفهوم الطفولي للحرية، ولهذا ظهر إيرين الصغير في مشهد الحرية. لكن تعابير إيرين في الأنمي مختلفة وبدرجة كبيرة. ملامح رعب تبدو على محيا إيرين من خلال مشاهدته للذكريات، فسبب اختفاء تلك التعابير هو لأن المفهوم الطفولي للحرية لم يعد موجودا. ومن الممكن جدا أننا سنرى إيرين البالغ هذه المرة في مشهد الحرية للفصل 131، ولدي دليلين على هذا الكلام موجودان في أغنية البداية الخاصة بالبارت الثاني. الدليل الأول أننا نرى إيرين البالغ في مشهد الحرية، والدليل الثاني هو السكين التي تتجه لإيرين الصغير الذي يظهر في نفس المشهد، إشارة لقتل حلم الحرية الطفولي في المانجا. مفهوم الحرية قد تغير في هذا الخط الزمني، حيث رأى إيرين هذه المرة ذلك المشهد الذي سيموت فيه أصدقائه وسيعود فيه لجزيرة بارادايس وحيدا، ولهذا رأينا إيرين البالغ في مشهد الحرية في الأوبننج. في الصفحة الأخيرة من الفصل 134 تساءل آرمين ما هو حر في إيرين. إجابة هذا السؤال موجودة في الصفحة الأولى من نفس الفصل، مشهد هيستوريا أثناء الولادة الذي يجيب فيه إيسياما على تساؤل آرمين بأن حرية إيرين الحقيقية هي عائلته التي تنتظر عودته للمنزل. في الأخير تبقى هذه مجرد نظرية نبحر فيها بخيالنا الواسع. إن أعجبك الفيديو ضع رأيك في التعليقات، لا تنسى النشر، اللايك والاشتراك، وأراكم في فيديو جديد.